Good morning primary 2. Our lesson today is array. Array يعني مصفوفة. عندي الارray contains of تتكون من الهوريزونتال لاين اللي هو الخط الهوريزونتال اللي هو بيبقى sleeping اللي هو اللي نايم ده كده اسمه row. يبقى عندي الهوريزونتال لاين ده اسمه row. طيب الفيرتيكال اللي هو اللي واقف ده اسمه column. اسمه ايه؟ column. يبقى عندي الرو اللي هو الهوريزونتال اللي نايم، وعندي الكولوم اللي هو اللي واقف الفيرتيكال. تمام. طيب لو انا عايزه اجيب النمبر اوف روز، عدد الصفوف اللي في الاري بتاعتي، فانا عندي بعد اهو اللي نايم ده اول واحد 1، تاني يبقى 2، وتالت واحد اهو يبقى عندي 3. يبقى انا عندي الاري دي فيها 3 rows 1 2 3. طيب فيها كام columns؟ عندي 1 اهو 2 3 و 4. يبقى عندي number of columns is 4. تمام. طيب انا عندي في الاري محتاجه اجيب المعادلات او النمبرز بتاعه الاري، عدد الاري كلها. طيب عدد الاري ممكن اجيبه من خلال الروز، بسميها الايكويشنز بتاعه الاري اللي هي المعادلات بتاعه الاري. ممكن اجيبها من خلال الروز او من خلال الكولومز. فهجيب اول ايكويشن عندي من خلال الرو. احنا قلنا ان عندي 3 روز، كل رو فيه كام هارت؟ تعالوا نعد مع بعض 1 2 3 4. يبقى عندي اول رو فيه 4، تاني رو 1 2 3 4 كمان، تالت رو 1 2 3 4. يبقى عندي هكتب الايكويشن من خلال الروز، فهكتب 4 بلس 4 بلس 4 equal 12. excellent. طيب هجيب الايكويشن التانية من خلال الكولومز. كل كولوم فيه كام هارت؟ 1 2 3. عندي 3 هكتبها فوق كده عشان منساهاش. تاني كولوم 1 2 3، تالت كولوم 1 2 3، رابع كولوم 1 2 3. excellent. اصلا احنا عارفين ان الاري هي كلها متساويه with no gaps، ما فيهاش فراغات، فلازم كل الكولومز يبقى فيها نفس عدد الهارتس. تمام. يبقى هكتب الايكويشن الثانيه، هكتب 3 بلس 3 بلس 3 بلس 3 اللي هي النمبرز بتاعت الكولوم الهارتس اللي في الكولومز عندي، فهيبقوا كام؟ هيبقوا 12. كمان يبقى عندي الايكويشن من خلال الروز ومن خلال الكولومز بتديني the same number. هنا كانت 12 وهنا كانت 12. طيب our lesson today we will take the name of the array. عايزه اسمي الاري بتاعتي، فانا هسميها بواسطة ايه؟ عدد الروز وعدد الكولومز. يعني الاري بتاعتي دي فيها كام رو؟ فيها 3 روز و4 كولومز. يبقى الاري بتاعتي بقى اسمها 3 by 4 array. اسمها 3 by 4 array. طيب let's take another example. هناخد example تاني. انا هعمل array عندي من number of circles. تمام. ادي الاري بتاعتي انا رسمتها. طيب انا عايزه اجيب النمبر اوف روز، عدد الروز. عندي كام رو؟ 1 2 عندي 2 روز. طيب الكولومز، عدد الكولومز عندي 1 2 3 1 2 3. عندي 3 كولومز. تمام. طيب انا عايزه اجيب اول ايكويشن عندي من خلال الرو، والايكويشن الثانيه اللي هي بتبقى من خلال الكولومز. فهكتب انا عندي كل رو فيه كام سيركل؟ 1 2 3. هكتب هنا 3 وهنا 1 2 3. هكتب 3. يبقى الايكويشن الاولى من خلال الروز عندي هكتب 3 بلس 3 equal 6. excellent. طيب الايكويشن الثانيه اللي هجيبها من خلال الكولومز، عندي اول كولوم فيه كام؟ 2، تاني كولوم فيه 1 2 كمان، تالت كولوم فيه 2. يبقى عندي هكتب الايكويشن التانية من خلال الكولومز، هتبقى 2 بلس 2 بلس 2 equal 6. احنا قلنا بيطلعوا the same number من خلال الروز او من خلال الكولومز، بتطلع the same number. عندي هنا 6 وعندي 6. طيب انا عايزه اجيب النيم اوف ذا array بقى، عايزه اجيب اسم الاري. فقلنا ان انا هكتب الروز باي الكولومز. يبقى هقول 2 باي 3 array. يبقى الاري دي اسمها 2 by 3 array. تمام. now let's open our student book page 39. okay.
ادي الستودنت بوك page 39 بيقول لي ايه solve the array and write the equations. طيب اول حاجة عايز number of rows، عدد الروز، يلا عدوا معايا. ادي عندي 1 2 1 2 عندي 2 rows تمام. طيب number of columns عندي 1 2 3 1 2 3 عندي 3 columns. طيب الايكويشن الاولى من خلال الروز عندي كل رو فيه كام ابل؟ 1 2 3 ابل، والرو التاني فيه 1 2 3 ابلز، يبقى عندي 3 بلس 3 equal 6. طيب لو جبت الايكويشن التانية من خلال الكولومز، كل كولوم فيه 2 ابلز، يبقى عندي 2 بلس 2 بلس 2 equal 6 apples. طيب يبقى this array is a 2 by 3 array. ال 2 اللي هي numbers of rows، وال 3 اللي هي numbers of columns. طيب بعد كده الاكزامبل التاني اللي عندي في البوك هو المفروض نعمله في الكلاس مع your classmate، مع زميلك في الفصل، بس طبعا احنا مش في الكلاس دلوقتي، فكل واحد هيعمل his own array، كل واحد هيعمل الاري الخاصة بيه. انا عملت الاري الخاصة بيا هنا، عملت array مكونة من سكويرز اهي، عملت 4 rows وعملت 2 columns تمام. عملت الروز عملتها 4 1 اهو 1 2 3 4، وعملت الكولومز 2 columns. طيب اول equation من خلال الروز قلنا كل رو فيه 2 squares، ادي عندي هنا 2 و 2 و 2 2، اكتب 2 بلس 2 بلس 2 بلس 2 equal 8. ومن خلال الكولومز الايكويشن التانية عندي كل كولوم فيه 4 squares، فهكتب 4 بلس 4، طبعا عارفة ان هي كمان هتبقى 8. يبقى this array is ايه بقى؟ الاسم بتاعها هتبقى 4 by 2 array. طبعا ال 4 اللي هي number of rows، وال 2 اللي هي numbers of columns. وكده الدرس بتاعنا النهارده خلص. Thank you.